Mayu? You remember our promise? You know, I'll never leave you. Mayu! Mayu! I'm sorry. I'm sorry. We used to play here a lot, didn't we? Yeah. It'll all be gone soon. Your leg. It's not sore, is it? Only a little. I'm okay. Listen, Mio. Hmm? Never mind. Mayu! Come on! Wait! Mio! Wait for me! Oh, ah! Mayu, you know that time... Mayu? Mayu! What are you doing? Stop! Mayu! Mayu! Mayu? Movement with the control stick. انا لا جاي استخدم محاكي حاسبة. سلبي. Okay، التحكم وال close وين القاه؟ ESC؟ لا. نشوف كلمة ال B وين configuration مال controller. Keyboard controller. ال B شي قابله، قابل ال B مضبوط. اذا بعد ليش ما يلغي؟ Okay. Mayu. Click يمين مال الفارة. بس هاي دخليها full screen. اي هي تمام. هاي عبارة عن اختين توأم. يا شلون مثل ما تقول ينجذب بين هي طبعا اختي الصغيرة تجذب هاي الكبيرة. يرحن شلون قرية. على اساس بيها طقوس، ومن صارت طقوس فشلت هي. بعدين راح نعرف البقيه. من فشلت شلون طلعت مثلا ارواح من الجحيم واستولت على كل الناس اللي بيها القرويين، لانه شو اسمه، على اساس طقوس ما كانت، لان واحدة من الاخوات شردت، لازم هي اخت ثانية تقتل الاولى وهيك كذا يعني. وهاي ركضت اختها وجذبتها هنا. طبعا هاي اختها ذيك رجلها مكسوره لان حادث سابق كان ركضت. Forgive me. Please. Forgive me. منتقل انها الجزيرة لانها عند غير عالم، يعني شلون مثل ما نقول دوم بيها ليل. Mayu? The lost village. I heard about something like that happening a long time ago. A village in this area disappeared on the day of a festival. I heard that people who got lost in the forest were lured there. Maybe we found that village. الإضاءة مو واضحة، بس طفي الضوء. هسه تمام. I could hear someone singing just a minute ago. But خلينا now نحسن. there's no one here. اوكي. يعني نخليها لكم بالشاشة. زين، setting شنو هذا؟ خلينا ما فهمت. Options. Height able IW. There is a black handbag on several pieces of paper, one of them year old newspaper قبل سنة entitled Fair Mount for Missing Survey. Concern was going، يقول اكو شلون مثل ما قلق صار البارحة for surveyor who appears to have gone. Surveyor، اعتقد هذا المستكشف اللي اجى وانفقد، اللي راح المكان المفترض ميزوكامي دام ميسومي ماكيمورا، العمر 26 سنة، is believed to have gone to survey historical landmark due to the flooded by the construction of the dam. يعني راح السد، ويقولون اعتقد انه فقد لان شو اسمه الامانة ظهرت انه مات غرقا بالتحطم السد. Is now 5 days since he was last seen. يقول search for missing surveyor abandoned، يعني رحلة البحث عن هذا المتحري راح يعني مثلا اهملت. The search for some surveyor has been missing since the fourth was abandoned yesterday. Yesterday marked 10 days since Mr. ماكيمورا، اللي هو انفقد قبل شو اسمه 10 ايام، و5 ايام صار البحث عنه، واليوم الخامس اهمل. Was surveying the proposed site of the new Mizokami Dam. Okay, photograph young couple among the newspaper cutting، يعني الصورة يقول لقيت ويا شلون زوجين ويا ال newspaper هاي. You can view all the، ما احتاج بعد. I wonder whose it is. And these other things too. I wonder. For a menu item. Okay. شلون طلع القائمة؟ Q. Okay. هاي الشبح مال زوجة ذاك اليوم. ناش عندنا بالله figure of what appear to twins carved، يعني يقول شلون اللي لقيت توأم محفورة على هذا الصخرة. Is there anyone there? Hmm. Will you abandon me once more? Mio, I'm here. It's so quiet. There's nobody here. Want to look around? Mayu! Mayu! What's wrong? Masumi, where are you? راح تدور على المفقود. Masumi, where did you go? زوجته راح تدور على الزوج مالته، لان راح انه اختفى، يتحرى على ذاك يمكن. Where are you? Masumi? Where have you gone, Masumi? I don't want to kill you. قلت اروح عبارة عن ورقة قتلته. قتلته. What was? I don't know. I don't know. بس نتأكد الصوت يشتغل. تمام. Let's not get separated, Mio. يلا او صلاة رحمة الله. الصوت يخرع اكثر من الجسم. ناخذ هاي. Torch on the floor light. There's still missing battery. بيها battery? This is something at least. يقول about the torch. Use the torch. تستخدم شو اسمه لإضاءة أماكن مظلمة. Tilt to point the torch at your feet. Okay. هسه انا منين اجيت؟ انا اجيت من هناك. هسه افتح هذا الباب. It's a bit cold in here. هي هناك قتلت هاي، مو؟ شبح مال زوجها هناك قتلها على هاي المخدة. Things to investigate. Okay، خلينا نشوفه. Okay، يقول يعني مرات شلون مثل ما تقول مرات وانا يسوي شيء ايدي يطلع لي ايد شبح تلزمني، فلازم راسا نرجعها. هي قصده. يقول لك قطعة من دفتر ملاحظات بالرماد. يقول ميسومي it's مياكو، يعني انا زوجتك اكمت اجيت على مود اشوفك، خلينا نرجع للبيت سوا، ليش تاخرت؟ اذا لقيتك نقدر نطلع من هنا. If you find this note. هاي شلون مثل ما اقول هم القرية هاي اللي عليها اللعنة جذبتهم، جذبت زوجها. زوجها راح هناك، ما اقول كتلت الاشباح، انه بتحول شبح هو. اجت هي زوجته هم كتلها، شبح مالت كتلها. Be somewhere nearby. I'm sure of it. Okay. Someone here. I know it. The mirror has been protected by a cloth and covered give flawless، يعني نظيفة كلش كان. عندي شي؟ Tank stagnated in the font. ما اعتقد اكو شي هنا. لان مغيرين بيها remake، كان لاعب قديمة. هذا الشباك اقدر اباوع منه؟ لا. يوخي. اكو شي عندي هنا؟ ماكو شي. ماكو شي هنا بعد. هسه قلت شوي بس خليني احكيك. صاير هنا؟ ماكو شي. The figure headed toward this room. اي يعني الشبح قصدي راح الغرفة. خاف يقول خاف منتظر ورا الباب. يخاف شباب. All manner of items scattered around the dark room. يقول كل يعني المواد وهاي منتشرة بعثرة بهاي الغرفة. يعني تقول ما معقول اكو ما حد موجود بهاي الغرفة. نستكشف. This place, it's a bit strange somehow. يقول اكو كتاب فوق الكيمونة الموجودة فوق الجرارات المفلشة. Surrounded was not on the camera obscure. ملاحظات حول الكاميرا المبهمة او شو اسمه اللي هو سلاح راح اقاتل بيه اشباح. This device is most dangerous. هاي الكاميرا. المتحري ويوزي يمكن هذا تقدر تلتقط يعني شغلات خارج الطبيعة. خطر الجهاز. The camera obscura. Mio. Is that? Oh, is there anyone there? يقول الكاميرا obscura انتجت او سواها دكتور كوني هيكو على مود تلتقط الاشياء اللي بيها روحيه، يعني اشياء روحيه من حقيقيه، سجل thought and memories، والاشياء اللي تلتقطها بهاي الروح راح يعني الذاكره اللي بيها، التفاصيل بهاي الروح، ال memories، وهذا الشيء الماضي راح كذاك تحبسها الكاميرا، يعني راح تقدر تشوفها بعدين. Cannot be seen or camera obscura. Camera obscura has not have عندها قوة ما استحضارية، أو يعني شلون مثل ما نقول تشعوذ أو هيك شيء، بحيث تقدر يعني على الأشياء اللي تلتقط لها صورة، مثل تلتقط على الشبكة راح تأذيه أو راح شو اسمه يحبسه أو هيك شيء. Should not exist and yet it also has some kind of connection، وراح أكو يعني نقاط ارتباط بينه وبينهم. Misuse يعني يقول عدم استخدام هاي كان بصورة مثالية to one losing their soul to chase spiritual beings. يقول راح يفقد روحه، راح يفقد روحه لهذول الأشباح اللي تلتقط، يعني إذا ما بالوقت المناسب يعني أخذ صورة. I have thought that camera to Minakami village to photograph its hidden ceremony. يقول أنا جبت الكاميرا هاي على مود التقط الشغلات اللي صارت بهاي القرية المفقودة، حتى أصور شلون الطقوس المخفية and the base where it's participated together to perform it، والمكان يجمعون بيه على مود يسوون هاي الطقوس. I do believe I'm more excited than Doctor also himself about what او كلش متحمس، يقول انا اكثر من دكتور سوى هاي الكاميرا، يعني مش اشوف شنو تلتقط هاي الكاميرا. Okay. Special which ability to، يقول راح شلون مثل ما تقول راح تسوي تعويذ يعني على الشبح اللي تلتقط له بحيث تقضي عليه او تحبسه. فهو سلاح لقات بيه اشباح هنا. ما عندي شي هنا قبل لا اروح. Page يقول I keep hearing this strange sound، اظل اسمع اصوات غريبة. Near the altar، altar يعني شلون المكان مال altar اثار او هيك شيء. It's kind of song، song نوع من الموسيقى تحت هاي هسه انا جاي اسمعها حاليا، اللي هو معناها اكو قرب من الاشباح من عندي. كأن يكون صوت يعني رياح، whistling تصفير او هيك شيء through this old house or something on the other side of the wall او جانب من الحائط. بالله دم اروح مثل ما اقول، خاف ينقص شريطي. ناش عندي. Here. هاي هو يخنك، هو يخنك هاي. هسه هاي الباب مالتنا مو؟ لا ناخذ. لا من هسه قاتلها. Capturing the capture is safe as this ghost in your capture، يعني يقول كل ما انت تزداد الشريط هذا المروح معناه قوة الاستحضارية عندك راح تصير اقوى، فتقضي على الشبح بسرعة. How to look on. You can look to the ghost in your capture by holding down the Z button. ماتت؟ ماتت. It's gone. انحبست روحها بالكاميرا والذكريات راكلة بالكاميرا احسن. خطية خافت. Right. اكيد يعني. The presence has gone. It's true that camera capture راح تقدر تضغط اشياء ما نقدر نشوفها. It's really positive power. The spirit filament يقول الشريط او الخيوط مال الروح in the center of the top of the also let you presence او مكان وجود الشبح. Okay. The spirit filament will glow in the presence. اذا اكو روح معادية او يعني تهاجمك يشتغل لون احمر، اما اذا اكو روح مثلا مو عدائية طبيعية ما تهاجمك مجرد تمشي هيك يشتغل لون ازرق. This item element displayed in the bottom of the screen glow right when it's pointed in the direction of item. اكو كذلك اكو هذا يشتغل يشتغل الشريط الازرق جوا اذا اكو شلون انت نقول مواد اقدر اشوفها او هيك شيء شغلات اقدر اشوفها. I don't like it here, Mia. Let's go. ما كنت اقاتلها. الباب مسدود. Won't open. يقول strange mist، اذا شفت ضباب غريب is strange mist that will sometimes during the game you capture turns green when you point. هاي يعني مثل ما اقول اكو مكان من راح اصور، راح تعطيني على مكان دليل اسويه على مود تنفتح عندي هاي اللغز. The photo، okay، different location. هذا مو نفس المكان، هذا لازم ادور على هذا انا. The photo، ها اي okay. Stove، قلنا وين مكانه؟ Stove. Notebook، انا مرتين اخذت notebook. هذا ابو ال ashes لو غيره؟ هذا قصته؟ لو هذا بيتقور هنا، أنا ماكو شي يمكن، مو؟ ماكو شي هنا، إذا فوق. هذا الباب شنو؟ باب هذا؟ مجرد ضوء. ماكو شي هنا. ليش ما ادور البيت من هسه؟ خاف اكو شي ناسي فاقده. ماكو شي عندي هنا. هنا دورت انا. ماكو، مجرد ما يعني ماكو فد شي مهم. يا اخي وخر عني. هسه وين اروح؟ اروح المكان ذاك اللي جيت اول مره، مو لو غيره. قدر اكو stove، يعني شلون قدر او هيك شي. فتحي؟ هذا مو؟ اي اكو شي مشتغل. There's someone here, Mia. ليش ما اقدر التقط الصورة؟ هذا زوجها خنكها. Wounded woman. هسه اللغز ذاك الباب انفتح، اقدر افتح ذاك الباب طبيعي بعد. هذا اللغز من هذا الباب انفتح. يخش يوضح لي. كنت هذا زوجها قبل لا يموت. قبل لا يتحول. خليه اخزن. Control F 1 مو؟ لا، shift F 1. ايه هاي لعبة مال Wii طبعا، انا جاي استخدم محاكي اسمه دولفين. كتاب يقول يعني سمعت انه هاي طبعا مرة قبل لا يقتلها زوجها، اشاعات عن هذا المكان، صارت مجزرة هنا ماسك بيوم الاحتفال، مسحت الجزيرة من. العفو، مسحت القرية بالكامل، الخريطة about the twin guardian، على اساس انه شلون اكو حراس توأم، احجار على شكل حراس توأم that lure traveler into the village، شلون راح تغري دول القادمون، يعني يستكشفون لل village، يعني ال village هو كانما من غير مكان، من غير عالم، فشكل واحد يقترب من اكو اثر هيك شيء راح تنقل العالم، الجزيره، الخريطه او العفو القريه، شلون اسمها، مايا وميو، ننتقل هنا. How can never return once they have walked through story gates، يعني شلون كانه بعد ما يقدر يرجع العالم من يوصل هنا. In a vicious and endless night، يعني شو مثل ما يقول هاي القرية مثل ما اقول ملتقطة او مهيمن عليها الليل الابدي. Woman that can be heard، انه قاعد اسمع صوت امرأة يقول تضحك echoing through its streets من الشارع. Only a single woman survived in this village، فقط امرأة واحدة نجت من هذه القرية. هنا ذاك راح قاتل الشبح. اي يقول القوة اللي كانت ساد الباب راحت. يقول اكو ضوء يشتعل بال شو اسمه بيتنا بهاي الغرفة. شنو هذاك الشي؟ ماكو شي هنا، ما سادة مال مانع لل mosquito او البعوض. هاي تخوف بس اطلع لي ايد. Okay. يقول if you read، اذا لقيت هاي الملاحظات تعالوا الي وابحث عني. I'm stuck in this village، انا مثل عالقة في هذه القرية. Please help me، مياكو سودو. أفتان. يعني يقول كأنه محطم شو اسمه. Faded skull hangs in the alcove. There's low cupboard at the foot of the alcove. شنو قصده؟ تمام. اكو شي هناك؟ ما عندي شي بعد هنا. ميا، is that؟ Is that شنو هو؟ اكو شي فد شي هنا. مفتاح shimmering in the cupboard. Brass key نحاسي image of Myogai ginger plant. سوالف مال ياباني معروفة. هذا المن الطابق الثاني. الطابق الثاني sunken hearth. Okay دخيلك ربي تعوج ما لي حق تعيج. انا هاي النزات تخرعني. شو يعني النزات؟ هسه صعد فوق لازم. دخيلك ربي. هاي ما اقدر اجي، بس ما قصدك. ممكن شوي توخرين بلا زحمة عليك؟ ما اقدر. لا، منا يمكن اقدر اوصل له، مو؟ يابا وخر عني يا ابوي، الشعر انقلب. Where? هسه قلي شوية. مفتاح عندي. لا، ما لحقت. يقول اكو كتب، الصناديق شو اسمه slightly sealed، مسدودة وما اقدر افتحها. ما ينفتح الباب؟ لو هاي باب هو ما ينفتح، اذا ما مكتوب لي هنا افتحه. No know how long، ما ادري ايش قد صار لي. مذكرات مال هاي المرة قبل لا تموت، قبل لا اقتل الشبح مال زوجها بهاي القرية. The dawn never comes، ما جاي يشوف اي غسق يجي، يعني عندهم ظلام. It's all dark the time، all dark. اكره الظلام دائم. جاي تخليني مثل مجنون. I want to، اريد اطلع من هنا. I want to see you again، اريد اشوف زوجي اللي هو ماسومي. اكو مرار. اكو واحد يخليك دفتر بلحظات هنا، يقول ماسم tired، كلش تعبت، off to sleep in this، بحيث خلاني انام بهذا المكان. ذاك يقول الظلام بهاي القرية جاي يطاردني بكل مكان. شفت مجزرة، محيطات من الدماء، كثير من الجثث. شفت بنية لابسة كيمونك عليها دم، تضحك بصورة مجنونة أو بصورة ساخرة. I saw young twin، لقيت وحدة من التوأم، begging not to be killed، شلون مثل ما تقول، تتوسل إلى أن لا تقتل. The girl laugh، الضحكة مال الطفلة هاي is still ringing، ظل يعني عالق بإذاني. I don't want to close، ما أريد أشوف أغمض عيوني أبد. كل شي هنا. هسه تحبستيني، اريد اطلع انا. او لك ابوي. ما عندي شي هنا. ملاحظات بالثامنة هاي ايفون، لقيت ماسومي، الدفتر ملاحظات مال ماسومي. كان هنا in this village soon I'll be able to، راح القاه قريبا. ما اقدر اروح لاي مكان، لازم ابقى هنا. انا ما اسمي لكم، لازم هو يجي يشوفني. I know he will and I know he will find us a way، راح يجيني وراح يلقى طريق على مود نطلع من هنا. He does، اذا رجع اصلا. ها كيف come back، تعال. She was lost here too. She came to this house searching for her loved one. But where did she go after that? I knew it. This place. Why? Mayu. ما حسيتي اكو ثقل على يدك؟ يقول shutter movement. When set condition are met during battle with ghosts, you capture will turn red. This is known as a shutter moment. هذا الفوق قصده في element. Shutter moment cause great، يعني راح يأثر عليه بشكل كلش صورة كلش كبيرة. شو قلنا؟ Okay. At certain point during shutter moment, lamp at the top screen will flash. راح يشتغل أحمر. The allow you to take fatal frame, which cause more damage and will combo photograph. يعني راح التقط عدة لقطات، يعني مثلا اذا صار احمر راح اطق له صوره راح ترجع، راح اطق له صوره مره ثانيه هي من وحده، بس لازم اعرف يم تاخذها. ليش ما اقدر اخذ لها شتر؟ لا مو المايو، تعال علي، عوفك من الماء، تعال علي. ايه لا ما لحقت. شنو شو اسمه فوق؟ ما قاعد افهم شنو تعوفيه؟ هذا الشيء شلون نسويه بال keyboard mouse؟ ماتت بس هاي ما اعرف هاي الشيء شلون نسوي. Crimson butterfly. خلصنا ال chapter الاول. اكيد save game. بس هالشغله ما اعرف ليش اذا جاني الشبح ولزمني شلون اقدر. ليش اغمى عليها؟ عدسة مال توقف، شو اسمه، يعني هاي عدسة اذا التقط بيها شبح راح تبعده، بنفس الوقت راح تبطئ حركته. Red، blue، green. يقول when you have accumulated، عندك قوة spirit point، يعني نقاط روحية، ندوس Z أو C أو the button and to activate the lens، يعني كل واحد له مكان. هنا نحدث الكاميرا. Okay، قلنا Q كاميرا مالتنا، لا ها خوش دم رجع طبيعي. ال equipment، lenses، upgrade. احنا وين شنو؟ Spirit point، لا، sensitivity. اوه هذا احتاجه. You don't have points. قدام عندي حاليا 4000، ما عندي فلوس. بقت شغلة. Text about the village. يقول High Priest كوروساوا، يعني شلون قس عالي، مرحبا بنا بين القرية هاي with open arms، ايدينا مفتوحة له. يعني the village does not have a mayor and it would appear that، ما اعرف هاي ما رتبة، يعني قصده بال اعلى من ال priest نقص از high priest، هو قصدي على for governing، مع حراسة هاي القرية. This would appear to be another indicator that this village was، يعني تعتقد ان هاي القرية نشأت نشأة عقائدية او دينية. هاي فذاك يسوون بها طقوس او من هذا الشيء. يقول اكو اسطوره اللي هي بوابه للجحيم remain unpronounced presence in the local folk، بين هذول القرويين بيها chasm that leads directly to the world of the dead. هاي بوابه يعني تودينا عالم الموتى او هيك شيء. يقول such entrance to the world are usually detested yet feared، يعني ما مجرب وخائف، and in some cases are even believed to be worshipped، معبد يعني يعبدونه قصدي. I will do whatever it takes to learn more about. اريد اشوف شنو جاي يصير هنا. That hidden ceremony، اكو شلون طقوس مخفية to the لها علاقة ببوابة الجحيم بهاي القرية. It would appear as it's forbidden، محرمة لرؤيتها و even حتى تتكلم عن هذا. Fact that ceremony، يقول حقيقة انه ال ceremony او مثل ما نقول هاي الطقوس approaching the gate، راح تقترب من بوابة الجحيم. Well, it means that some kind of seclusion ritual must take place beforehand. لازم اكو نوع من يعني من الطقوس مثلا التحفظ حمود ما تفتح بوابة الجحيم او هيك شيء، ما تصير هجرة عكسية من الارواح مثلا للعالم هذا مالتنا. قال هي لها simple existence. يقول القرويين مكانهم، القرية مكانها بالجبال، it's difficult to grow crops، فذاك صعوبة crops ما يصير بها محاصيل، وحياة بها صعبة. They have very little contact with the outside world، وعندهم تواصل قليل مع العالم. And continue to live as they always done، وراح يعيشون كأنما مثل ما عايشين هم. They appear to have been left behind by the march of time، راح باقين وكأنهم بواسطة عالم القاسية وهيك شيء. شنو الصوت؟ بس اريد اعرف شغلة. اذا لزمني الشبح شلون اقدر اوخره عني؟ ماكو شي واضح بي، ماكو شي واضح بي. خل شو نسوي احنا؟ خل بس هذا الصوت، هذا شنو هالصوت؟ اريد اعرف هذا الصوت من جاي يجي. ايه في there's someone nearby، اكو واحد قريب. هلي هاي عرفت تطلع من شو اسمه. اكو شي عندي هنا بعد؟ انا كثير استكشفت هذا المكان مو؟ هذا المكان كله استكشفته ما عندي شي. يما خرب اهلك بالتكل. Sprint may attempt to seize release the A button just before the ghost. ايش يلا انا داهي بسرعة. اياه كذب. لحقته وانا يقول using gemstone in the circuitry this customized. يقول ناخذ شلون مثل ما نقول احجار ثمينه نخليها بهذا الراديو، راح نسمع صوت الروح. الشغلات الماديه كانت بحيز الشخص قبل لا يموت، راح تظهر لنا الافكار مالته والتحريات، شغلات ما اقدر اشوفها. دكتور اللي سوى الكاميرا اي اسو is not only through this from the spirit realm but their presence felt phenomena such as premonition, mysterious presence and even simulate. يقول مو بس يعني الافكار مال الشخص نفسه، وانما اكو شغلات مثل ظواهر premonitions. بس شنو قصده premonitions؟ premonitions هاجس. اوكي شلون الدم خبو؟ اي والله نازل. فيلم الاخضر راقي. هاي انواع الافلام، اكو فيلم ازرق، اكو فيلم شو اسمه، كل من وقوته. لحظة الباب كان مسدود مو؟ اول ما دخلت من هنا فتحه كان مسدود. دو بعد هنا عندي شي؟ ما عندي شي. ابن الكلب والله خرعني. ما ذكر قصة هنا. ها مايا. مايا وين رايحة؟ I am sorry. I must go. هي مو هاي المشكلة، هسه من راح انزل جوا راح يطلعوا لي 5 اشباح سوا مدى 4 اقاتلهم. It's calling. I've been waiting. So long. هاي الروح من طقوس مالتها من كتلوا على اساس اكو توأم، كل واحدة تشتغل الثانية، فواحدة من التوأم اختها شردت، فبتنقاها هي بحتها وصارت هاي اللعنة. فهاي شنو هي؟ الشبح نفسه كتلت القرية كلها، عبالها هاي شلون اختها منتظرتها، فجاي تجيبها، تريدها تجي وياها. ياي وساي، ساي ما رادوا شردت من ساي، ساي ما قدرت تقتل ياي لان هاي الطقوس مالتهم، فشردت قتلوا بس الياي اللي هي الصغيرة، الاخت الصغيرة او التوأم الصغيرة، هاي اللي الياي. You're finally back. Mayu. Touch. من تطلع لي مو قبل شو اسمه stone. اي خلي احدث الكاميرا مالتي. خلي احدث الكاميرا مالتي، لا راح يجينا قاتل لقبيلة كاملة. قلنا upgrade، upgrade وين ال damage هاي؟ ها كذا ما عندي enough spirit point. هناك متأكد منهم، هناك راح يلاقوني. خل اقاتل هاي مرة. إذا ما طلعت لي. طلعت لي. اطفل. تعال ولك. وكها قوية في مال، لا بعد ما مستعدك. باب مسدود، لا يا الله. سلم لي. لا ما اتفقنا هيك. والله طقت طقه ماتت. سلم لي. بوري كل شي ماكو. تحكم الماوس والشو اسمه كلش صعب، لان هاي هي اصلا مال وي، وانا مستخدم محاكي. اكو دقة ما جاي اعرف شلون اسوي هاي مال نزل جوا investigate. شنو investigate؟ اكو مكان يقول عمود واحد يخفي روحه. انا اخوك. ما لحقت. يقول مرات اشوف هاي نفس المرة قبل قتلوا اشياء، ناس يمشون خلال هذا من النافذة، carrying flaming torches، شلون مثل ما اقول شايلين شعلات، and chanting ويتكلمون يعني، and think they يبحثون عن شيء، doesn't seem to be مسومي though، ما اعتقد يدورون على مسومي. يقول there seem to be اكو احتفال راح يصير in the distance. احنا مو يعني احتفال احتفال، وانما طقوس. I can't hear someone singing، شخص يغني اغاني حزينة. they see this voice wiped out. يقولون انه مثلا هاي القرية انمسحت من الخريطة بيوم الاحتفال او الطقوس. feels like the day is destined to be repeated، يعتقد انه هذا اليوم متكرر دوم. نخزن. لحظة، شنو الازرق؟ اكو شي جاي يضوي انا ما ادري بيه. خاف هذا؟ ها هذا. Glowing object. لحظة، وين الراديو؟ خلينا نسمع راديو عشان نحصل اثنين. شوف هاي بالله coming darkness ظلام coming. هاياهم انهم شبح الاول والثاني. Please open. هاي خاف الحابسية هنا توني كتبتها. طريقة الجزء يحبسوها بهذا شو اسمه نامي ماتت اعتقد. وهذا where is he؟ اين هو؟ هاي شبح مال زوجة ميسومي، ميسونا، نسيت اسمه حتى الاسماء ما هو ما تنحفظ. يعني هسه الاولى كتبها زوجة، الثانية حبسوها بهذا شو اسمه. اوكي investigate. ها سويت له investigate؟ ما سويت له. يقول اكو مكان كافي يعني مدري شخص القاه هنا. ماكو شيء. هذول شو راح اقاتلهم؟ ما عندي سيطرة كافية على الموت. اجوني هلي 1 2 3 4. اي من اعطي وجهي ما تقدي. واحد واحد فدوا، مو كلكم سوا، مو كلكم سوا. نعم بس اثنين. اثنيناتكم صورة واحدة، تعالوا. لا انت اعذرني. لا اي يلا يلا راح تكمل الدائرة بسرعة. بس خليكم انتوا سوا، ما اريد منكم شيء. لا تقابلون علي. هسه تيهت. سلم لي. خايب وخر عني خرابيسك والله. راح اموت. وين item؟ تعال. هاي اخر صورة لكم. الله يرحمكم. ها بعد واحد. ماتوا. روح عابد شكلكم. ما يتنيط تموت. هسه بعد هاي البيت كملنا، ما عندي شي بعد. There is a glowing object on the floor. My yours charm. هذا شو اسمه كانت لابسة اختها. خلي السمعة بالله. يقول crimson butterfly اللي هي الفراشات القرمزية. It's calling me. تناديني. It's calling me into the village. تناديني إلى القرية. No, it's not us. ماكو شي. شنو هاي ghost list؟ هاي الشبح الأول، هذا المرة بالشو اسمه. لحظة، standing woman غير نفسها هي؟ بعد ما عندي شيء. It's like I can leave. ايه okay، منتظرة مثلا. هلي قدروا يدورون على الاخت اللي الساي اللي شردت قبل التضحية. هسه وين اروح انا؟ شي عندي هنا؟ يقول بيت فوضوي من الداخل، باب متفلش، اكو غرف بس ما اقدر، يعني مو واضحة من هنا، ما اقدر اوصل. طفى الخزن ليش؟ شنو الحركة هاي؟ منها راحت مايو. جنبيه فتح هذا الباب. وانت ما قاعدين تفتحين اكيد يعني. ممكن اللغز مال butterfly مال stones. ها، الولد هذا المرشد. Here she is. اوه، اثنين لا، بس اثنين سهلين. هذول بطيئين. زين، ما يطلع لي شو اسمه؟ ليش ما يطلع لي fatal frame؟ ما مات بعد، عبالي مات. ماتت؟ مات. هسه لازم اروح اشوف ذاك الولد ابو الشعر الابيض. تبعي butterfly هسه لو اروح للولد؟ ها، هي ال butterfly راح توديني لمكان الولد. Crimson butterfly قرمزية. بس قبل يطلع الشبح، ما ذاك بعد يطلع الشبح هنا. ليش شو جاي تختفي عندها؟ لحظة، شنو اوقفوا؟ اكو شي ضوء، بس انتظروني لحظة. هاي فيلم هي evade enhancement، يقول تخليك تتجنب الشبح. To evade attack ghost by shaking the Wii remote at the right moment. Okay، شلون اسوي ال equip هذا؟ يقول enhancing the camera obscure gives additional feature. Okay، ما راح اضيف هنا immediately. Camera can be equipped and equipped by select camera then. خلي اسوي ال equip هسه. هاي الكاميرا مالتنا evade. اي هسه equip. خلينا نخزن قبلها هاي، او لا خليها نشوف ابو الياي. يا. Why are you still here? Who are you? It's almost time for the ceremony, and you know what that means. يقول ليش رجعتي؟ هو اشتبه بي عبالي غير يعني. You must take and fill، لازم تشردون من هاي القرية والمكان اللي هو من ال High Priest House اللي هو مال القس الكبير. يقول هنا مصممين اني شو اسمه ذاك ليش يدورون على الياي عمود ياخذوها وودوها والساي عمود تشنقها وتروح اللعنة مال القرية هاي. يقول بسرعة تدور عليها. يقول المكان عمود تفتحون بيه المفتاح لازم تلقون شنو؟ Concealed Twin Garden، هذا احجار مال التوام. Search for stone that look like that one. The ceremony's starting, Yae. Hurry. Okay. هسه احنا عندي واحد هذا. هذا الأول. البقية هذاك واحد برا القرية. If you can't make it out of the village, come and see me again. يقول لا تيجي تتعاين. Another way to help you. Okay. قلت تعال ارجع لهم ودق لك مكان تشيدين بيه. هذا شنو قصته؟ هذا الشرد المفروض هي شنو؟ بين فترة وفترة يسوون تضحية، كل توأم ولا تشنق الثانية يعني مو شو اسمه حتى بوابة الجحيم مثل ما نقول ما تطلع وتطلع الاشباح. فسوى هذا الشرد وحدة من الاخوات، فذولا شافوه هيجي حبسوه وراحوا يدورون على الاخت الشردت اللي هي، فما لقوها شنقوا اخت ببحثها، من شنقوا ببحثها صار غلط مثل ما نقول هذا اقوى انواع من ثاني اقوى انواع الفيلم. صار غلط بالطقوس وطلعت الارواح من الجحيم واحتلت هاي القرية وقتلت كل شو اسمه. شنو هذاك شنو؟ لحظة شلون اقدر اوصل هنا؟ ليش ما اقدر؟ من هنا اجي من غير زاوية؟ ليش؟ هذا ننتبه هنا راح يدلنا على ذن شو اسمه الستون الاحجار. اكو واحد من الاحجار هنا يمكن اذا كان مو هذا. ايه اذا مو هذا، اكو احجار معينة. شو السالفة؟ كل مسافة؟ انا ما لاعب هذا ال remake، لاعب ذاك القديم، بس ما ذكر هيك مسافة بعيدة. هذاك الحجر اكيد مو ايه. Okay هذا ال piece الاول كملنا. هسه هاي اخذنا ثاني قطعة، بعد واحد يمكن مو؟ يمكن راح يطلعوا لي اشباح. والله توقعت. اوقف، قد عددكم؟ لحظة. هذول هواي. اذا هواي تعال لكم صورة واحدة. ثلاثة انتم مو؟ شو اثنين؟ لا سويت انا. تسلم عين على اللايك، اشكرك. ثلاثتكم لا تتعبوني. لا ما صارت عدل. تدري بواحد بقيت الستة مو؟ خلي تفنن بيك هسه. اريد هذا يطلع ال fatal frame، ليش ما جاي يطلع؟ ما جاي يطلع. مات. اكو شيء يطلع منكم ولا ماكو شيء؟ ماكو شيء. هذا ال altar يحجون عنه. هسه انا حصلت اثنين مقبرة حجرين، بعد حجر واحد. حجر واحد خليني اتذكره بالله وين القاه. انا اتبع ذني ال crimson butterfly اللي يسمونه ذني فراشات القرمزية. شنو هي؟ خب ماكو واحد وراي، شو جاي اسمع صوت من ورا؟ اي والله واحد وراي. تبع لك شو مسوي لك؟ راحوا؟ بعد وين اروح؟ هسه هذا البيت استكشفته انا. اول بيت. اوه. مظلومين لظم ما شاء الله. خب ماكو واحد وراي. ما ادري ابدل شو اسمه. وين هذا ال items type film؟ هذا اللي هو العانة حاليا. خليني اسوي هذا كله. This film you are currently using. واجي استخدمه انا حاليا. والله ميت ميت ما لا. أو ما دام طلعوا من هنا إذا من الطريق مالتي صحيح. هسه انا رحت من هنا لقيت واحد من شو اسمه البقية ونلقاهن. لا ما اقدر اروح. بقية الاحجار وين القاها؟ ما تاخذيه. ليش ما تاخذه؟ ايه شو سمع بالله هذا الحجر؟ وين الراديو؟ Glowing bubble twins توأم، لازم نشوفهم، لازم نجدهم. راح يبدأ الاحتفال الطقوس مرة ثانية. القرية okay. كوسابي اللي هو اذا صار مثلا غضب او التوبة او هيك يسوونه معناه بالياباني. اذا ما صارت عدل. هاي ما كم ساعة سمعتها انا. اكو شي عندي هنا؟ هذا من ساعة لي. هسه قلنا ها اكو درج، اكو درج اروح له. او لحظة المكان نفسه رجعت له مو؟ شوف الخريطة احسن شي. الخريطة شلون اطلعها؟ هاي خريطة. هذا الممر رحت له انا. لا هذا الممر اطلع بيه قبل. هذا الممر ما رايح له قدامي. لا خرب باللحظة الأخيرة. okay هذا ما هو ما رايح له. هذا الطريق مال القسيسين. قالها علي ذاك الولد ابو الشعر الابيض، انسى اسمه. ها هذا الثالث. Okay. هسه اروح ارجع لشو اسمه. Okay. بس انا طبعا اكيد الفضول راح يجيب دمي. طب هنا هاي اذا ينفتح الباب. Okay. شنو الصوت هذا؟ اكو حجر هنا؟ شي هنا؟ ها هاي التاير هو اللي يخليه فوق. اكو شي هنا؟ Child in the shadow. خرب اهلك، خرب اهلك. نعم طلع على شيب. طونا الصبر، بس طونا الصبر، بس طونا الصبر. هو والله شو خرعني. اثنين. تبغى لما تتمو؟ هاي جديدة هاي بعد. اكو شي من وراك ولا ماكو شي؟ استخدم صديق خل اطور بدل ما الكاميرا صارت عندي هواي فلوس يمكن. تسلم حبيبي على اللايك. احنا قلنا منا مو؟ لا لو منا ها عفته وراي. ما عندي شي بعد هنا. لا ماكو شي. ما عندي شي هنا بعد. اصبر بس لا يطلع لي الشبح مالتي هسه. انخيلك ربي. لا هيك اختي هيك شو اسمه هيك ما نقبل. قاعد بمكان خرب حظك شي والله. هسه شلون بالله كله من فوق. هاي شو يقتلها؟ وين راحت؟ اطفو. هسه من فوق من جوا. هاي والله حيرتي انت بالله العظيم. طلعين مكان واحد. بالقصة. منا ما لحقت. ما يطلع لي هذا ال Fatal Frame. ما يرضى يطلع لي. سوت بدمي. يا اخي والله بشيلك. شنو هاي؟ وش سويت بدمي؟ عم تطلع على ابليسك. بس تعي خلي ما تكمل الدائرة. سلمي لي. انا بعد ما ماتت. أوه. والله مزعجة هاي بت. لا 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 لا, لا. راح تموت راح اموت راح اموت. يعني اذا صارت حمراء بقى ما يعني اذا صارت هيك بنفسجية تصير كلش ضرورية. خربطينا الصبر خرب اهلك. متت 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 لا متت قتلتني. خرب حظك شي والله. شنو هالصبات؟ استخدم وياها اطار اقوى؟ انا توقعت هي صعبة. ما توقعت هيك صعبة. هسه انا اعلمك، احط لك هذا الطار الاحمر كيف هيك بروحك. الفيلم الاحمر. لا ليش الاحمر؟ خلي الاخضر. الاحمر خايف يفيدني بعدين اذا هاي بداية بعد ما داخل البيت انا وهيك طلع لي هذا عود الحارسه مالتهم هاي. هسه شو نسوي لهاي بيت؟ وين الكاميرا؟ لا مو هنا. Items. تعال انت الاخضر. هنا ما عندنا شي بس هنا. او لحظة ندور هناك. دورتي ما لقيت شيء. لحظة هسه خل قبل لا شو اسمه حتى ايش نصف من هذا، خلي اول مرة infinity واخذ ياسونا بحول على ذاك. شايف شو ما طلعت لي. هسه نحول على هذا. ليش مو اخذتي صورة؟ اخذت لها صورة ليش؟ وين وينك؟ تعاي. لا ما لحقت. لا وايد فزت عليك. لا ما لحقت. يا بدأت توخر خراب اهج. راح تموتين يا معودة، راح تموتين راح تموتين راح. لا هواي مستعدة. هسه ايش تحط لها والله الطيب. من نشوفه بعيد الا اتصور عليها، لان اذا قريب ما اقدر اسيطر عليها. المشكلة هو من جسر وهالقدوته، لا اقدر اروح منها اقدر اروح منها. انا قال لي joystick، اذا على ال mouse keyboard ما سيطر. okay عازتها انا ما جاي اعرفها، ما اللي اذا تلزمني شلون ساعة واخر. هسه شو اسوي؟ اسوي equip هذا items. هي واحدة من الضحايا يعني الغرقت، كله شبحت وقصة يعني إلى شلون مات بصورة مثلا بشعة، ف تصير انتقامي. اكو اشباح؟ لا ما سويت شيء. بس خليك لا تقتربين. ايه، على كيفك، على كيفك، براحتك، كل شيء براحتك. ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء. هايش قوية، ما ياخذ منها هواي، ما ياخذ منها هواي. لا، الطفل. تعال شوي خليني اخترب. نفس ال damage، ماكو فرق. هذول ما اعرف شلون نستخدم من القدرات. هاي القدرات ما اعرف شلون نستخدمها. يا بنت الكلب، والله خرعتني. توك انتي جواز شو صرتي؟ ما طلع من جهة. هاي نستخدم herb، نزيد شريطنا، لا تلزمنا بعدين. وين راحت؟ ذيك هي. اي تعاي، كل ما ابتعدت كل ما احسن. كل ما ابتعدت اسيطر عليك. هسه انقلبت الشيطان علينا. اطفل. بس ما اتفاهم. هاي ضربة القاضية. شوية بعد شوية مال واحد. سلمي لي. ها بعد بيتش. لا ما دبرت، عاد fatal frame خرب انه ما صارت عدل. ما جابت عدل والله. لو fatal frame طاقت شاكاتش بالمكان. ها هي، روح عابت شكلك. عرضوا جسر شوية شوية، جسر عرض، علمتك شلون اللعب. والله ذبحتنا هاي نوب، خاف عايزين احنا. عوفه خاطر ربك، عوفه. شوف شنو قصتها بالله. وين هذا؟ هنا؟ ما قاعد افهم وين هذا المكان. هنا هسه خلينا نسمع شو اسمه راديو اول مرة. شوف شنو قصة هاي الشبح. اميرالد. Cold بارد مروع. Water ماء بكل مكان. يعني شنو انتحرت لو هم شمروها. Drowning اغرق. شلون وياها الجماعة. It's dark ظلام. هاي هي؟ حكيت مال وحدة فقيرة، ايش بيك شو قلبتي علينا؟ لحظة. وين هذا الجسم؟ ليش ما خلينا ناخذ له صورة؟ ها منها ابدل على شو اسمه. Okay هسه هاي ابدل على ال، وهاي اختار القدرة. وشلون ينزل جوا؟ اكو شي نار داخله، ليش ما خلينا نصور؟ ليش ما ينزل لي جوا؟ شلون ينزل لي جوا؟ هاي مو هاي هنا. لازم اخصوها هاي اذا مكان يعني مهم. ما مقلة ما اقدر انزل جوا تصوير. هسه فوق okay جوا. هسه فوق شو اسمه، بس ليش ما اريد انزل جوا؟ بعد ما اريد انزل جوا؟ حرامات. وين ال options؟ لا ماكو options. شوف ال options بالله. وين هاي ال controller؟ Next, left, right. خلي يولي شو اسوي؟ ما قاعد قال لي joystick. اذا ابقى على ال mouse وال keyboard ما سيطر. خلي يولي شو اسوي؟ من يجيب لك joystick اخذ صورة. Chapter 2. أكيد save you again. هلي أبد الصورة ما تبشر بخير. توبة. هاي بدايته. وين الشريطة متوه خوش. كاميرا عندنا بدايتها طويلة ما عندنا. Upgrade. عندنا هنا شي. اي تعال. نسمعه؟ راديو. شو عجبها ما سمعه. لحظة قد فلوسي صارت؟ camera obscura ما بعد 25,000. ايش عندنا بعد؟ منا قبل ان ادخل الغضب. نا light راح يطفى. خاف عايزة هي. شوف الاشباح. يا مرحبا. Kurosawa House. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وين هذا؟ حتى ما ادري، ما سمعت ايش حكي. اي والله كثر بالارواح اخوي، لان ما تعرف شو راح يصير، ما نعرف شو راح يصير هنا. يمنى يسرى. Kusabi is coming. من الناس سمعت. او بس راح تطلع لي هاي التسحف. Terrified man، رجل خائف. شنو الضاوي؟ عدسة؟ اي تعال. وين العدسة؟ Equipment، lenses، اثنيناتهم equipped. والله شلون اقدر اخذ شو اسمه؟ Control C، Control V. قاعد اسوي equip للعدسة، شلون؟ هذا الشريط الفيلم، قاعد اسوي equip للعدسة. It's like someone has touched this door. اكو واحد، شلون عرفت مثلا واحد لمس الباب؟ ها مايا هاي؟ هاي الكوسابي من طلع الغضب، يعني من الطقوس فشلت وطلعت الروح شوية قتلت كل القرويين. Ceremony failed، يعني فشل الطقوس. هاي جثث مال قرويين قتلتهم. يمنى يسرى راح يطلع الشبح هنا اتذكر. حياك الله. اي هسه عرفت فيتر الكم شلون يطلع. تمام بعد روحي. هسه عرفت ال Fatal Frame، من يريد يطقني يكون ارجع انا واسوي له Fatal Frame. سلم لي. الثاني. الله يرحمك. هو ميت، هو الشبح. اكو بعد واحد غيرك لو بس انت؟ اخوك، ابن عمك. Glowing object. خلينا نسمع بالله شنو هذا المال شبح. Radio glowing green or يقول كوسابي is coming، اللي هي الروح الشريرة اللي كتلتهم، طلعت من الجحيم، قادمة. Sorry، آسف. Costume، ملابسنا يعني شنو؟ Okay، The indentation wall finger بقوة. هذا باب مسدود مو؟ هسه اروح المكان اللي راحت له مايو. او هاي زوجته يمكن لو شنو؟ وينها؟ فكت بمكان واحد يا ابويا، مكان واحد فكت يا معود، والله ما خلق. شنو هي؟ وين راحت؟ كاي. وين رحتي؟ وين راحت؟ هاي ما سيطر عليها هنا، تختفي وتطلع تروح غير مكان. وين راحت؟ وين راحت؟ اروح ايش فدوة تبتب بمكان واحد وانا ما اعود هذا الشريط يكمل. Fatal Frame، تعاي. هذا الاول، الثاني، الثالث. ايديها مقطوعة، هاي ايديها مقصصيها، تقول my hand. شوف شنو فيلمها هاي. هسه انا وين رحت؟ حتى تيهت. وين رجعتيني انت؟ ما ها هاي مو كرسابة، هاي وحشة. كل واحد سوت بيه مثلا، واحد جزء شمرته من الماي، واحد كسرت ايديه، واحد او اكو قسم منهم شنو مثلا هم جماعة نفسهم سيطرت عليهم صربة واشباح انقتلوا من طريقة اشباح اخرى. شوف والله قصته شنو فيلم هاي. ليش ما اخذت انا شو اسمه؟ الظاهر هاي مو لها. Camera obscura 40,000. خلينا نطور شو اسمه كاميرا. هذا الفيلم هذا شلون نستخدم هنا؟ لحظة لو ما دخل هاي. بس نفتح الباب. اعرف شكوى هذا الباب طبعا. اوقف لحظة. Something glitters. خلينا نسمع بالله هذا. راديو. ياي هاي شبح. We promised، وقد وعدت، تواعدنا always be together، راح نبقى للأبد. اللي هي توأم الكبيرة، الصغيرة تقول الكبيرة الشاردة. لماذا؟ هي؟ اكو شبح هنا يطلع لي. انا ليش استعجلوا مواقف؟ هذول الميتين. قتلتهم كلهم. هاي من صارت اللعنة، ما صارت الطقوس. هذا الكوسابي. هسه اشرد لان هذا ما يموت. وطق واحد يقتلنا هذا قبل ما يتفاهم. افتح الباب. ايش منتظر؟ ما تقول لي. اكو شي هنا؟ او ال light ما يشتغل صدق. لا ما اعرف شو اسوي، شلون اخليه يوخر عني؟ والله خرعني. انا ودفتم هاي من اقول هسه home روح وي منيو. لا ما اريد. اذا لزمني الشبح شلون اقدر اوخر عنه؟ الشبح اذا لزمني شلون اقدر اوخر عنه؟ حيرة والله. لا تعال هذا الخزن. هاي ال options، game setting، setting، controller. وين ال controller؟ ماكو controller؟ Kurosawa House. مسدود ذكره. والنعم. يمكن اطلع لهاي تزحف. ما اعرف شدوس بالضبط. انا هاي حيرتني والله العظيم، ما اعرف شدوس بالضبط. وخليه دمت نص طار هيك على الخالي بلاش. ما تاخذيها. يقول earthquakes اللي هو زلازل have been getting increasingly frequent، يعني جاي تزداد بصورة كثيرة over the last few، خلال هاي الأيام القليلة، ولقيت أكثر وأكثر من هاي السمن ذني فراشات القرمزية fluttering يطيرن حوله. صحيح إن جميلات they make me uneasy، ما راح يخليني يعني مستاء، مستاء. They look just like humans، so كأنما أرواح بصورة مؤلمة راح ياخذن طريقها إلى السماء. والقرويين راح يبدون يصلون وين يشوفوهن. يقول ال atmosphere اللي هو مثل ما يقول الجو بالقرية كلش شديد، وكأنما شيء مزري راح يصير. المجتمع اللي يخاف من الغضب مال الأرض. يقول قد وكأنما هاي الطقوس الجاي يسووها تضحيات، اللي يضحون بأختين، واحدة يجيبون توأم اثنين، واحدة الأخت الكبيرة تضحي بالأخت الصغيرة، كأنما الشيء جاي نوعا ما يهدئون من هاي القوة الأرض. هاي مثل هاي الطقوس يقول كل أنحاء اليابان يستخدمون تضحيات حية على مود يهدئون غضب الآلهة، وهذا الشيء اللي يخلي الأخوات أو التوأم worshipped يتعبدوا وكأن لها صلة بالطقوس. إذا القرية يعني سوت هاي الطقوس القديمة، فهو السبب اللي يخلي هاي المنطقة كلش هادئة. ويقول واحد من الكتب طاح بالشو اسمه sacrifice ceremony، تضحية هيك شيء. Okay. بعد عندي شيء هنا؟ ما عندي شيء. Alcove is decorated with folding screen. يقول wood ظلال مالته على النافذة ذابلة وبها طبقة من التراب. شنو قصدهم بالالكوف؟ هاي عند الياباني ما اعرف بناياتهم. شرفة يعني؟ او هيك شي. بعد ما عندي شي هنا. ليش طلع لي هاي مال شبح؟ ها هاي راح اقاتل روحي هنا طبعا. والمكان ابد ما يبشر بخير طبعا، ابد ما يبشر بخير. لعابة. ذاك الغرفة انسدت. هذول الاثنين ها التوأم، يحكي على التوأم. يعني لازم اروح ارجع لوحش مرة ثانية. هاي ليش شاير انا ويلي اختي الصغيرة؟ العفو اختي الكبيرة. اختي الكبيرة المفروض تشتغل اختي الصغيرة، فالاخت الكبيرة شغلت هذاك بالشعر الابيض وحبسوه، فاضطروا على مود يعني الطقوس تكمل شنقوا بس الاخت خرب حظ، شنقوا فقط الاخت الصغيرة، من شنقوا الاخت الصغيرة حلت اللعنة، فتحت البوابة بجحيم طلعت كل الاشباح. ورد اجاها الشبح الكبير اللي هو كوسابي، من شكل شبح يقتله خليه يروح، او شكل جثه يقتله خليه يروح. اركض ما له خلق يكتب. عدوين ام صديق؟ ما لحقت عليك. ها كوسابي ساحل واحد من الناس. هاي من صارت اللعنة بوقت. ايه شلون اخترعت؟ اوه عاد طلعوا ان انا هو وزوجته، ما ادري هو اخوته اخته، بس اخذ صورة ذاك الباب. انا راح اقاتل لي شبحين سوا وبهذا المكان الضيق. هسه انا لحد هسه ما اعرف شلون ادمج العدسات، استخدم العدسات. بس اخر صورة هذا ممكن اطلع الشبح الحين، بس اريد اعرف انا شلون اقدر ادمج العدسات. والله حيرة. Drought in the zone, but the door at the back of the room is moving. واحد اثنين واحد اثنين رحم لأهلكم. Fatal Frame. وهاي وين اختك؟ اختك ما زوجتك ما صاحبتك. اجتني قصيبتها طاحت على متني. اما طوت شي. دائما اعطي شيء. انت بس تبتي رحمة لهلك، بس تبتي مو كل واحد. اي عافية. Fatal Frame هذا الاول. لا ما لحقت على الثاني. اي ثبت بمكان واحد، هذا سيطر عليكم. فدوه ثبت بمكان واحد. لا وين وانا اشوفك؟ وين ياهم؟ Fatal Frame ماتت. هي تبعد راح استفرد بيك اليوم. انت والله سهل. يوم لا طبق بيك Fatal Frame. على راحتك، كلش على راحتك. ما دبرت. لا شنو صار بالضبط؟ صار شي باللعبة؟ ليش صارت شاشة سوداء؟ خاب بس تقتلني؟ بس راح انقلب بنفسجي. نعمة. هاي مفتاح مال ذاك الباب. Okay. قد فلوسي 23,000، ما اقدر اطور مو 45,000. وين تطوير؟ اخوان فيديو مو تنسون follow القناة، كذلك like، هاي كل ممنون منكم. ولا انا الوقت العب بي ساعة ب3 بال4 يعني الناس نصها نايمة. اوه لحظة لحظة، لا تفتحين باب، لا تفتحين باب، لا تفتحين باب، مو هسه. بعد هذا الشبح موجود لو راح؟ او بعد ايه؟ خزنت انا مو؟ لو ما خزنت خل اخزنها همين. هذا التايه اللي كان يدور على شو اسمه ال surveyor انفقد. ريوزا هذا؟ This is Minakami village. The site of the ceremony must not be spoken of. هذا انت وعم. And home to a place that must not be seen. يا يوساي؟ If I could get a shot of it with the camera obscured. هو هذا يمكن كوسابي اتحاد ويل شو اسمه وظل صيد بيهم لان شنقوه. يقول unfortunate انا محظوظ التسجيلات القرية مخزونة وين او موجودة بال high priest house اللي هو المكان مال القسيسين فوق بالعلاج. واحدة من الساعة لقيتها مسدود. يقول معظم هذه التسجيلات متعلقة بالقرية او بالاساطير القديمة الها والطقوس المفروض يسووها اللي بأوقات يعني ما معروفة يمتى. يقول there are many items that are of great، ماكو عدة items أو مواد أو يعني كتب مثل ما نقول مهمة جدا to a folk scholar such as myself، يعني مثل ما نقول هذا شلون القرويين اللي يدرسهم أو هيك شيء. يقول الطقوس المخفية أو طقس that takes place in this village بهاي القرية يسموها Crimson Sacrifice Festival اللي هي الطقوس التضحية القرمزية واللي تتضمن Twin Shrine Maiden، يعني شلون مثل ما نقول بين فترة وفترة بوابة الجحيم تنفتح، فالطريقة حتى يسدوها حتى ما تطلع منها الأرواح الشريرة وتغزل مثلا القرية، يجيبون توأم اثنين، الكبيرة اللي هي تشنق الصغيرة، من تشنقها مثلا على اساس انه يشموها بالجحيم راح تنسد هاي البوابة بين فترة وفترة. اللي يقول Crimson Sacrifice Festivals اللي هو الطقس يتضمن شغلتين، the true ritual اللي هي طقوس حقيقية which must be held regularly لازم بين فترة وفترة يسووها، and the shadow ritual اللي هي which is held if the true ritual is failure اللي هي احتياط اذا مثلا واحد من الطقوس فشلت مثلا، اما يكون اخت مثلا ما تقبل من هذا الشيء، او مثلا وحشدت واحدة من الاخوات، او مثلا ما انقبلت، فهاي يسوون الطقوس الثانية. يقول should both ritual fail اذا اثنيناتهن فشلن، يعني ال regular ritual وال failure ritual راح يصير مثل ما يقول disaster، يعني فد شيء دمار او هيك شيء. repentance occurs اللي هي التوبة او يسميها يعني dead will arise from the hell، rise from the hell يعني الموتى راح يطلعون من بوابه الجحيم، وال sky will be sealed shut يعني والسماء راح يصير مثل ما نقول ما تطلع تشرق عليها الشمس، راح تظل دوم ظلام. موناكاتا says that موناكاتا اللي هو يمكن الشخص اللي يبحث that his childhood friend إتسوكي اللي هو and موتوسوكي have disappeared اللي هو أصدقائه من الطفولة اللي هو إتسوكي وموتوسوكي اختفوا. I must admit that my interest has been piqued by the thought of twin girl missing at the time like this. يقول اهتمامي. اشتعل او صار واوجه by thought of، باعتقادي بان twins، اللي هي الاخوات التوائم اللي يضحن، going missing at the time like this، بهذا الوقت، لان قلنا احنا شنو؟ وحده من الاخوات شرتها ذاك بالشعر الابيض، فالمفروض هي يعني يكملون طقوس مالتهم، بس من شلت واحده من الاخوات التوائم وشنقوا او كتلوا مثلا هاي الصغيره، ما صارت التضحيه بصوره تامه، فظلوا يدورون عليها، وهذا السبب يعني خلى هاي غيب هذا الشيء. we must find them، لازم نجدهم. I feel they will have much to tell us about the ceremony، راح عندهم معلومات كامله عن ال ceremony والطقوس، يعني يتحرى منهم معلومات عامه. عندنا شي هنا؟ ماكو شي. او هاي الشبح، هاي خاف اخيرا تطلع لي، الله اللي يستر. okay، فيلم مو هسه تطلع لي. ها، من اخذ وهذا الباب، لو هذا الباب، لو هذا الباب، تيهت. مو هسه تطلع لي، من اكمل. اكو هنا لغز اتذكر، بس هاي بالاصل ما اعرف ال remake هم سوى نفس الشيء. We promised to stay together forever. We ran from here. مايو. But still, they all died. They all died. Mayu! Mio, What happened? Someone called to me. They told me to come back. They said the ceremony must take place once more. The ceremony? اللي هو Let's stay together, Mio. اللي هو Forever. Yes. Just like we promised. الطقوس Now, هذا سووه. let's just get out of here. اعتقد راح اكمل على باكر، لان انا كلها ما ماوس، لازم اجيب joystick عشان نسيطر على اللعبة. ان شاء الله باكر هم ب3 ب2 ابدي البث مالتي هاي اللعبة. هذا بعد على باكر. يلا اخوان، شكرا جزيلا، كمل باكر. طبعا اشكر الاخوه اللي سووا like واللي سووا بث وهاي.